Bonjour, bonjour tout le monde, واش راكم؟ J'espère que vous allez bien. أنا اليوم جيتكم une petite recette سهلة مهلة اللي هي les truffes à la noix de coco au chocolat voilà. سهلين بزاف سهلين فرانشمون عباكم قراب سهلين. تمتم تنوضوا ديروهم يعني ما فيهمش حاجة كبيرة. أول حاجة نبداو بالمقادير ديالنا بيان سور. عندنا نسحقوا لا نوا دو كوكو فوالا هذه هي. انا استعملت نواه كوكو يعني مرحيه فوالا. كاس ونص تاع نواه كوكو هذا هو الكاس اللي قصت به راكم تعرفوه نورمالمون. وعندكم هنايا 4 مغارف تاع لا شانتيي لا بودغ يعني. وعندكم هنايا 2 مغارف باردون مغرفه كبيره تاع سكر غلاس يعني معمره جبل فوالا. وهنا عندكم غرفه كبيره تاع لافاني. وعندكم هنايا فخوماج ريجيم هذا هو يعني الجبن الطازج. وعندكم هنايا شويه مكسرات نورمالمون يعني ديروا واش حبيتوا فوالا اللي عندها كاوكاو دير عندها نوازات دير المهم ماشي مهم كامل يعني تقدروا ما ديروش سي با اون اوبليغاسيون. هنا واش راني حندير نخلط كامل لي زانغريديون الاولين ناشفين يعني الناشف في الناشف. ومن بعد تيك راني حنزيد لو فروماج ديالي نلايم به كامل هاد لو ميلونج. شوفوا البنات بزاف ساهلين يعني ملاح. واحد يديرهم كيما انا درتهم هكذا يعني حطيتهم في السهره تاع المولود. ومن بعد ديك بيان سور على ما كليناهمش كامل دونك درتهم في اون بواط اون بلاستيك غلقتها ونحطهم في فريجيدير. كي نحب نشرب قهوه ولا يعني سورتو قهوه نحب نشرب كافي نوار ديالي بحاجه سكري هكذا يعني تكون خفيفه سوا لي دات فوري سوا هكذا لي تروف ولا المهم ان تروك هكذا يعني يكون حلو و يعني ما يكونش ما يشبعش يعني حاجه خفيفه فوالا. سافو دير نجبد اشاك فوا كي نشربوا قهوه ولا لاتاي ولا نجبد منهم يعني مليحه واحد يجوا هكا ضياف الغفله ولا يحطهم شابين. ومن بوغ لي زونفون اي تو راكم تعرفوا الدراري يحبوا بزاف هاد العفايس. هذه هي هنايا شوفوا اني لايمت كامل لاباط تاعي بالفرomاج ريجيم هكذا كيما راكم تشوفوا. هذه هي جينا اون بات يعني ما حش كامل تعييكم ولا تاع ما كديروها ولا تقولوا تتفتت ولا تتلاصق ولا نو. تجي يعني بزاف سهله باش تخدموا بها. هنايا اول حاجه واش درت كامل يعني شوفوا برك لاباط تاعي حبيت نوريكم كيفاش تجي طريه وتجي واحد الريحه فيها هايله هايله هايله. هنايا جبت شويه نواه كوكو مرحي توجور يعني ماشي لازم مرحيه ما بلي عندها نورمال دير نورمال باسكو انا كان عندي نورمال كان عندي مرحي دونك استعملت مرحي. عندنا هنا نوتيلا سبيكولوز المكسرات هادو ما شوفوا البنات ماشي لازم انا حبيت نزيد عليها هذا هو كان حبيت نزيد عليها مي ماشي لازم قلت لكم ميم مكسرات ماشي لازم ديروا الداخل مي اللي عندها بيان سور يا با ميو. سينو على نوتيلا ايتو ماشي لازم يعني تقدروا تستعملوا نيمبورط كال شوكولا نيمبورط اي عفسه. المهم هايدي كيفاش نديروا نحكموا نديروا دي بول فوالا. لي بول ديالنا نديروها يعني ونفتحوها شويه في الوسط ونحطوا لها المكسرات ديالنا. يعني كنت تجي شابه بحبه نوازيت مي ما كانش عندي دونك حكمت المكسرات اللي عندي وكسرتهم لداخل. تفورميو لي بول اللي حنديرهم في نواه كوكو باينين حطيتهم دو كوتي. واللي مانيش حنديرهم في نواه كوكو بيان سور راني يعني نديرهم في الشوكولا من بعد. هنايا برك استعملت تاع سبيكولوز ايتو جو كونساي كي تستعملوا يعني نيمبورط كال شوكولا تارتيني ولا ديروها قبل في الفريجيدير باش تبرد بيان باش هكذا كي ديروا بالمغرفه ما تعييكمش يعني ما تمرمدوش كاع الدنيا. شوفوا هنايا هذه تمتم حطيتها ودرت لها حبه بيستاش لداخل وغلقتها جاتني سهله روعه مهله هذا ما كان فوالا. هادو مالا درتهم في نواه كوكو قلت لكم. ومن بعد تيك راني رايحه ندير تاع الشوكولا ديالي. ولا غير يعني فكره هايله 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 وما ما شدوليش كامل الوقت على بالكم تم درتهم. سيتي جوغ 10 مينوت 10 مينوت كملت فريمون كملت. هذه هي هنايا حندير تاع اللي حندير لهم شوكولا من الفوق. اللي حندير لهم شوكولا من الفوق درت لهم غير المكسرات لداخل باش هكذا ما يجيش يعني بزاف لوغو مع يعني شارجي كوا. المهم هذه هي. الوغ هنايا ذوبت شوكولا ديالي استعملت شوكولا نوار ماكسون درت لها غير 2 مغرفه صغيره تاع زيت. فوالا ذوبت يعني 100 غرام تاع ماكسون مع مغرفه زيت صغيره. دوك ندخل كامل شوكولا يعني ندخل كامل لي بول ديالي. واستعملت هنا بابي كويسون باش هذاك الشوكولا نقدر نريكوبيريه من بعد ما يروحليش هكاك خساره وما يلصقناش تمتم يتنحى. شوفوا هنايا كيفاش
بالكم مشاهدكم في الجنة دايوغ باسكو سي سوبر بون وبزاف بنان سورتو تاع الشوكولا. انايا نحب الشوكولا بزاف تعرفوني، بزاف هايلين. و بوغ لي بيرسون اللي يحبوا نوات كوكو على بالكم لازم ديروهم بزاف بنان باسكو هنايا هذه هي كما راكم تشوفوا. هنايا من بعد لا ديكوراسيون تاع هذوما شوكولات درت لهم شويه بيستاش بالفوق. تقدروا ديروا لهم دي تري او شوكولا بلون هكاك بشوكولا بلون، ديروا دي تري من الفوق. تقدروا ديروا لهم نوات كوكو من الفوق، يعني غير شغل اون بانسي تاع نوات كوكو فوالا. ولا تقدروا ديرهم كاوكاو، تقدروا تدخلوهم داخل كاوكاو. المهم كل واحد يدير واش حب. انا اسونسيال نعطيكم دائما ليدي ومن بعد ديك الطريقه نتوما دبروا راسكم في لا ديكوراسيون اي تو. هذه هي كما راكم تشوفوا. ومن بعد انا في لي كيسات ما كانش عندي لي كيسات، شرو هذوك الصغيورين كامل يتباعوا داخل دي بواط اون بلاستيك ترانسبارونت. هذوك لازم تشروهم باش يجوا شابين لداخل. وهذوك ما لي كيسات تاع لي تروف انا ما كانش عندي مالوغوزمون، وخرجت نشري ما لقيتش، دونك لقيت غير هذوما. مي جاو شويه كبار داخل، مي ما يهمنيش كما قلت يعني نورمال ليسونسيال درتهم داخل وخلاص. هنا شوفوا لداخل كيفاش جاوني، يعني ما شاء الله شهيدكم في الجنه. هذه اللي فيها نوتيلا والجوز. نقول لكم جيسبر كو عجبتكم هاد لا فيديو، واذا عجبتكم تنساوش ديروا لي جيم وتخلوا لي ان كومونتير بور مونكوراجي كوم دابيتود باش هكذا نزيد نجيكم بوصفات واحده اخرى. وما تنساوش تابونيو لتحت، يعني اشتركوا في القناه لتحت. نقول لكم على بروشين فوا، او ريفوار.